بشر بن حذلم. لا هاي القصيدة يعني اغلب العراقيين حافظينها، لان حتى شفت بها رؤية، يعني قصيدة انكتبت على عجله يعني او الهام، نجحت القصيدة كلش. بشر بن حذلم يذهب الى المدينة، يا اهل يثرب لا مقام لكم بها، قتل الحسين فادمعي مدرار تخرج ام البنين، يا بشر ماذا حل بولدي الحسين وزينب؟ قال لها عظم الله لك الاجر بجعفر، بعبد الله، بعثمان، بأبو الفضل العباس. سقطت على ركبتيها، أخبرني عن الحسين وزينب. قال لها الحسين، قالت له بلى. قال لها تقطع والحوافر منا شرب الدم، ذا مو بالحصير حسين ما يلم، خيطه وراسه يلا على الرمح شالوه، بكثر ما بالحجار الفاش ختها الشم، طبع حافر الخيل بصدره من كترين، رفس وضلوعه ما بيها شي يسلم، لكن مالت الله انهدم بس انهاب، النهر عرضة جروفه لما نتهدم، وما سولف الماي بشفته مو بالريج، بس حلق العطش ها قد حكي دردم، اهاين ترسى والطف وسوالف سود، وحتى المال شغله بالسبت شتم، بطشت وبوقت ذون، وفتح حلق حسين رادي يأذن، وطقه وشفته طق الدم، وش احكي لك على الختله نفطر بشباط، وش اسولف لك وزمزم يعثر بزمزم، وذا عن زينب تأذت اخبرك ايه، سعف وبنص حلق تنور ما تسلم، روجة بقيش تمشي ما تقوم، تطيح الهزلة تعثر وزينب تتشتم، سباية تجر سباية تقاود للشام، بنية عم تناشغ على بنية عم، تصد للطف وتصعد بالعكس عنوق، عظم هدهد وبالمقلوب تتقدم، عبايتها طويلة وتمسح تمشي، ما خلت اثر لقدامها وتنذم، وزينب رحة كل ما تسمع الخشنات تفتر وتطلع السالفة الأنعم، وما فرعت بنتك مو بزر طليع، ما جوها بضباب بشيب تتلثم. احسنت احسنت، في ميزان حسناتك ان شاء الله. الله يسلمك. احنا محتفين بكم اليوم، حياكم الله، نورتونا في برنامج الفرات داركم، واحنا حبينا من خلال برنامجنا نقدم لكم فشيء بسيط، وحقيقة هو أقل شيء ممكن نقدمه. بالعكس الله يسلمك. طبعا تحياتنا لك والأستاذ سعدون وعلى هاي المبادرة الجميلة، وتحياتنا لك. تفضل. الله يسلمك ويحفظك. وأكيد ما ننسى البطل سعد مهدي. الله يسلمك.